موكب الأمير تحت الجسر. موكب معناه القافلة، الأمير هو الملك، تحت مكان تحتاني، الجسر معناه قنطرة أو المعبر. تعني هذه الجملة أن موكب الأمير أو قافلة الأمير تحت الجسر. والآن أسألك أيها المشاهد، أيها المستمع، هناك حرف نزيده في هذه الجملة وسيتغير معنى هذه الجملة تماما. ما هو الحرف الذي نزيده في هذه الجملة ليتغير معنى هذه الجملة، ليكون معنى هذه الجملة أن موكب الأمير فوق الجسر؟ والآن معناها أن موكب الأمير تحت الجسر. أضف، زد حرفا واحدا إلى هذه الجملة ليكون معناها أن موكب الأمير فوق الجسر. وأيضا أخبركم شيئا زائدا، لغز. هذه كلمة لغز، لغز معناها كلام مبهم لا يفهم بدون التأمل، بدون التدبر.